Quand est-ce qu'une matrice elle est inversible? Premièrement, ما بقدر احكي عن matrice inversible que si elle est une matrice carrée. Donc أول شيء نحن بس فينا نحكي عن matrice carrée إذا هي inversible أو لا. Donc إذا هي matrice d'ordre n. شفنا امتين elle est inversible si et seulement si الرا تبعها il est égal à n. اوكي دونك ما بقى لاعرف مجبور جيب الرا قد الاوردر يعني inversible الرا منه قد الاوردر يعني elle n'est pas inversible يعني هالماتريس بما انها ماتريس d'ordre 3 si le rang est égal à 3 elle est inversible sinon elle n'est pas inversible. كمان شفنا بالفيديوهات ورح ارجع عيد هلا اكزامبل اذا في شيء مش واضح. طب اذا كانت elle est inversible comment je trouve l'inverse؟ بعمل شيء اسمه la matrice A tirer identité. Donc اذا A matrice d'ordre 3 بدي احط identité d'ordre 3 بعمل لها الاشلونيه ريدويت. كثير عملنا اكزامبلات عن الاشلونيه ريدويت كانوا فيديو لاوصل لماتريس دو لا فورم B تيري E. اذا ما وصلت لماتريس B تيري E يعني هيدي الميله E يعني يا الماتريس الاساسيه الA منا انفرسيبل او اذا انا اكيد انه انفرسيبل لانه جبت لها الرا وتاكدت انه الي انفرسيبل يعني انا عامله غلط بالاوبراسيونيل. اوكي دونك من الA تيري E بنعمل اشلونيه ريدويت بنوصل ل سوري كتبت B تيري E ما حدا قال لي من A تيري E من الاشلونيه ريدويت بنوصل ل E بدها تصير اول وحده E تيري B. ساعتها الماتريس انفرس دو A مين رح تطلع؟ رح تطلع B. اوكي دونك رح نعمل بعد اكزامبل اخير اللي رح نعوزه كمان اليوم. دونك عندي هالماتريس اول شيء ما إلي حق اقلب الان مع الزيرو وارجع احط تير اي هيدا الشيء بيكون غلط. ليه؟ لان كنا عم جيب لانفيرس دي نوتر ماتريس. دونك اول شيء بما انه انا جو فو لانفيرس دو سيت ماتريس لا دونك اهم شيء بدي احط سيت ماتريس مثل ما هي بهيدا الفورم تير اي. دونك هون سوز انتندو انه لا ماتريس ا الي انفيرسيبل ونحن عم نجيب لها الانفيرس. دونك هيك حطيناها. اوكي مجبوره الماتريس الاساسيه اللي بدي اجيب لها الانفيرس تيري اي الماتريس الاساسيه اللي بجيب لها انفيرس تيري الماتريس ايدنتيتي يعني الدياغونال 1 والباقي كلهم زيرو. هلا لنعمل الاشلونيه ريدويت بلاحظ انه هون ما في هون هيدا البيفو وهون بيفو دونك اكيد مش ظابطه بدي تكون هي اول لين. دونك بروميير ايتاب جي شانج لا لين 1 avec la ligne 3. برجع بعيد الرمارك جي شانج با افون دو فير تيري اي يعني مش هون بحط 1 0 1 بقلبها 0 2 موان 1 وبرجع بحط 1 زيرو الايدنتيتي تنميلي بتكون عم جيب لانفيرس دو سيت ماتريس تا بتكون منا الماتريس انيسيال. دونك توجور هلا ماتريس بدهم اياها نجيب لها الانفيرس بكتبها مثل ما هي بريميرمون وبرجع بحط على حسب الايتابات لاعمل الاشلونيه بشتغل عادي الاشلونيه. دونك الاشلونيه شو بدي اول شيء بيفو يكون فوق. دونك اون ايشانج لا ليني 1 avec la ligne 3. دونك الليني 1 صارت هي الليني 3 دونك 1 0 1 والليني 3 اللي كانت قبل قصدي الليني 1 اللي كانت قبل حطيناها اخر شيء. دونك اون اشانجي ليني 1 ساعتها بروميير بيفو تحتها كلها زيرو مزبوط دوزيام بيفو تحته كله زيرو لا. دونك هلا لي دو بروميير ليني صاروا فيكس وبدي غير لا تروازيام en utilisant L2. دونك شو بقى تكون الاوبيراسيون؟ ça va être بدي اعمل 2 moins 2 لتصير 0 دونك لا ليني 3 plus 2 la ligne 2. Donc 0 moins 0 acquis 0, 2 moins 2 c'est 0, moins 1 plus 2 c'est 1, 1 moins 0 c'est 1, on est 0 plus 2 2 و 0 تبقى لانه في عندنا 0 0 خلصنا صارت اشلونيه. اوكي 1 تحت 0 moins 1 تحت 0 و 1. هلا لتصير اشلونيه ريدويت بس تتاكد اما اشرح لكم شيء. اوكي لتصير اشلونيه ريدويت من تحت لفوق يعني هلا من اخر لين وبدي اطلع لفوق. ليه؟ لانه لتصير اشلونيه ريدويت لازم هيدا يكون ا وكل شيء ثاني زيرو. البيفو اللي هو ا كل شيء بقوي زيرو هيدا هو مو ا وكل شيء بقوي زيرو. هلا هون هيدي دغري ظابطه. دونك اشلونيه بتنزل وتزول لنكفر ريدويت من بعد ما نخلص بدنا نطلع من تحت لفوق يعني جو فيكس لا لينيه 3 ال 3 صارت فيكس وكل شيء فوق اخر بيفو يعني ها وها بدي اعمل لهم زيرو ان يوتيليزون لا لين 3 يعني اكزاكتومون عكس اللي كنا عم نعمله قبل. دونك كمان جو فو انيولي سو تيرم لا بدها تكون ليني 1 موان لا ليني 3 وكمان جو فو هيدا التيرم يصير زيرو بدي اعمل لا ليني 2 موان لا ليني 3. دونك دوز اوبيراسيون. هلا هون مكتوب بس وحده بس هن اثنين عم نعملهم يعني هون مش محطوط ليني 1 موان ليني 3 بس معمول.
Donc 1 moins 0 c'est 1, 0 moins 0 c'est 0, 1 moins 1 c'est 0, 0 moins 1 c'est moins 1, 0 moins 2 moins 2, 1 moins 0 1 بيرجع 0 moins 0 0, moins 1 0 moins 1, 1 moins 1 0, 0 moins 1 moins 1, 1 moins 2 moins 1 0 moins 0 0. اوكي دوزيام ايتاب هيدا والفوقه 0 اصلا فوقه 0 دونك ما في شيء اعمل. لو هون كان في 1 مثلا يعني صار جو فيكس هلا لا ليني 2 او اوكي ومن اللي تيزان لا ليني 2 بدي اعمل هي 0 يعني حرجع عيد. لو هون كان في 1 بدي اعمل بعد انكور اون اوبيراسيون يلي هي شو هي؟ هاد تحت صاروا فيكس، الليني 2 والليني 3 صاروا فيكس، وان يوتيليزان لا ليني 2 بدي اعمل له هيدا 0 يعني هاي الاوبيراسيون بدها تصير ليني 1 مثلا بلس ليني 2 ساعتها بتصير اشلوني ريدويت. فينالمون اخر ايتاب لتكون اشلوني ريدويت لازم البيفويات يكونوا 1. انا بخلي اخر شيء الكالكول تبع البيفو دونك هيدا 1 ما في مشكله، هيدا موان 1 دونك شو بدي اعمل؟ بدي اعمل دانيير ايتاب انه شانجي لا لين هيدي اللين. هلا مثلا بالفحص حتى ما ترجعوا تخسروا وقت هون ما بننسى انه هي الان موان الترا بس ناسي حطها حتى ما ارجع اعمل ايتاب واكتبها كلها بس لاعمل موان في هون تو سامبلومون زيدها من بعد ما انا كتبتها يعني كانكم هيدا شغلكم وتصير هيدي بلس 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 الاوبوزي تبع L2 موان L3 رح تصير بلس بلس بلس. دونك وصلت لايدنتيتي تيري une matrice. شو رح تصير هيدي الماتريس؟ هي l'inverse de A. دونك moins 1 moins 2 1 1 1 0 1 2 1. اوكي جبنا الانفيرس دو A. دونك حدا عنده كيستيون على الانفيرس دو A قبل ما اروح على الشابيتر سويفير؟ كمان رح جرب اعمل معكم الريزومي، رح يكون في الفيديو المفصلين انا رح اعمل معكم الريزومي ورح اعمل ليزكزرسيس كمان معكم. الشابيتر الجديد كثير هين. اوكي سوري بس كمان لما انسى بالنسبه للكور رح نعمل الشابيتر 3 هو الديترمينان، شابيتر 4 هو السيستم يعني كوركم. لحظه لاشوف اذا معي الفيرسيون اللي انتم معكم اياها. On va faire le chapitre 4 اللي هو السيستم avant le chapitre 3 لانه السيستم فيه كثير الاشلونمال هلا كنا عم نشتغله الاشلوني العادي مش اشلوني ريدويت. دونك حتى ما تضيعوا نشتغل ديترمينان ونرجع للاشلونمان بنعمل براتيك زياده على الاشلونمان. تدي شابيتر 2 خلصناه. Donc, chapitre 4, اللي هو résolution de système رح بلش ببتيت introduction. اعطيت 3 exemples de 3 systèmes اللي انتم بتعرفون كيف بتحلوا هيدا السيستم. ابيخ طريقه هون بعمل السم تبع دي سور 2 لين بيطلع معي 2x égale à 16. دونك x égale قد ايه؟ اذا 2x égale à 16 x égale à 8 لكن قد ايه بتصير y؟ قد ايه بتصير y؟ moins 3. ساعتها 8 moins 3 c'est 5 و 8 moins 3 c'est 11. دونك هيدا السيستم إلى شو؟ هيدا السيستم كم سوليوشن عنده؟ إلى une unique solution يلي هي شو؟ يعني إذا بدنا نحل هيدا السيستم شو قلنا؟ سيستم A رح سميه عنده سوليوشن. كيف تكتبوا السوليوشن؟ الانكونيو هنا اكس y دونك الكوبل طلع معنا الكوبل 8 moins 3. اوكي يعني كم سوليوشن في؟ une solution unique الاكس سي 8 والاي سي moins 3. هيدا اول سيستم. دوزيام سيستم اكس بلس y égale à 5 و x بلس y égale à 11. حدا فيه يقول لي شو رح يصير؟ كيف بدي اعرف دوز اليمون السم تبعهم هي 5 من جهه نعم وي شو قلت؟ هذا سوليوشن مزبوط سي فيد. دونك هون طلع معنا سوليوشن اونيك اون سول سوليوشن. سيستم 2 طلع ما في سوليوشن. سيستم 3 شو رح يطلع؟ شو بتقولوا رح يطلع؟ طلعوا بالسيستم 3 x plus y égale à 5 2x plus 2y égale à 10. بلاحظ لا الثاني ايكواسيون هي ذاتها لا بروميير بس ملتيبليي بار 2 يعني ما لها معنى 2,5 يعني صار معي un seul système un système à deux inconnus. كم ايكواسيون في ايكواسيون واحده يعني في انفينيتي دو سوليوشن. كيف بحلهم لهالانفينيتي دو سوليوشن؟ بدي احل x en fonction de y او y en fonction de x. يعني هون اذا بدي احل اول ايكواسيون شو رح يطلع معنا؟ y مثلا c'est quoi؟ c'est 5 moins x يعني ما في سوليوشن يونيك. بدي على حسب الاكس رح اجيب الاي. يعني كيف بصير الكوبل؟ دونك الاكس سي اكس والاي شو طلعت معنا؟ سي 5 moins x. c'est 5 moins x. Donc هيدا هو le troisième système. Donc مثل ما قلت قبل شو طلع معنا هون؟ infinité
infinité de solutions. دونك حيلا سيستم كان فيه حدا يقول لي بدي اكتب والله y هون، يعني كان فيكم تكتبوها هيك، او اذا حليت x en fonction de y شو رح تطلع؟ هون x رح تطلع 5 moins y، يعني كان السيستم بدي اكتبه الاكس محلها حط 5 moins y لانها هي سوليوشن، دونك كلها حسب الاي، كل ما غير y رح تغير معي السوليوشن. اوكي سوري هون نسيت avec x وين tel que x وين موجوده؟ لا مصرة هيدي ما تزبط. x appartient à R. اوكي يعني x كل الانسامبل دي ريال. اوكي كمان tel que y مصرة tel que y موجودة ب R. يا الله سوري مدري شو عم بصير معي، هيدي التالكو مش عم تزبط. اوكي بس لنحدد وين انه الاكس وين، كل ما غير الاكس، اذا الاكس 0 الاي رح تطلع 5، دونك 0 5 او